اللهم أنت الملك الحق الذي لا إله إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله جل جلاله، يا رحمن جل جلاله، يا رحيم جل جلاله، يا ملك جل جلاله، يا قدوس جل جلاله، يا سلام جل جلاله، يا مؤمن جل جلاله، يا محمد جل جلاله، يا عزيز جل جلاله، يا جبار جل جلاله، يا متكبر جل جلاله، يا خالق جل جلاله، يا بارئ جل جلاله، يا مصور جل جلاله، يا غفار جل جلاله، يا قهار جل جلاله، يا وهاب جل جلاله، يا رزاق جل جلاله، يا فتاح جل جلاله، يا عليم جل جلاله، يا قابض جل جلاله، يا باسط جل جلاله، يا خافض جل جلاله، يا رافع جل جلاله، يا معز جل جلاله، يا مذل جل جلاله، يا سميع جل جلاله، يا بصير جل جلاله، يا حكم جل جلاله، يا عدل جل جلاله، يا لطيف جل جلاله، يا خبير جل جلاله، يا حليم جل جلاله، يا عظيم جل جلاله، يا غفور جل جلاله، يا شكور جل جلاله، يا علي جل جلاله، يا كبير جل جلاله، يا حفيظ جل جلاله، يا معيد جل جلاله، يا حصيب جل جلاله، يا جليل جل جلاله، يا كريم جل جلاله، يا رقيب جل جلاله، يا مجيب جل جلاله، يا واسع جل جلاله، يا حكيم جل جلاله، يا ودود جل جلاله، يا مجيد جل جلاله، يا باعث جل جلاله، يا شهيد جل جلاله، يا حق جل جلاله، يا وكيل جل جلاله، يا قوي جل جلاله، يا متين جل جلاله، يا ولي جل جلاله، يا حميد جل جلاله، يا محصي جل جلاله، يا معيد، يا مبدئ جل جلاله، يا معيد جل جلاله، يا محيي جل جلاله، يا مميت جل جلاله، يا حي جل جلاله، يا قيوم جل جلاله، يا واجد جل جلاله، يا ماجد جل جلاله، يا واحد جل جلاله، يا أحد جل جلاله، يا صمد جل جلاله، يا قادر جل جلاله، يا باطن جل جلاله، يا مقتدر جل جلاله، يا مقدم جل جلاله، يا مؤخر جل جلاله، يا أول جل جلاله، يا آخر جل جلاله، يا ظاهر جل جلاله، يا باطن جل جلاله، يا والي جل جلاله، يا متعالي جل جلاله، يا بر جل جلاله، يا التواب جل جلاله، يا منعم جل جلاله، يا منتقم جل جلاله، يا عفو جل جلاله، يا رؤوف جل جلاله، يا مالك الملك جل جلاله، يا ذا الجلال والإكرام جل جلاله، يا رب جل جلاله، يا مقسط جل جلاله، يا جامع جل جلاله، يا غني جل جلاله، يا مغني جل جلاله، يا معطي جل جلاله، يا مانع جل جلاله، يا ضال جل جلاله، يا نافع جل جلاله، يا نور جل جلاله، يا هادي جل جلاله، يا بديع جل جلاله، يا باقي جل جلاله، يا وارث جل جلاله، يا رشيد جل جلاله، يا صبور جل جلاله، يا صادق جل جلاله، يا ستار جل جلاله،